امريكا طقتنا، اسرائيل طقتنا، شو صاير؟ ها؟ شنو؟ شنو؟ ولك ليش تصيح؟ انا نايم. انت ما يفيد وياك الحكي. يا حجي ما بطيخ، لك قلبي طاح من قصري. هذا الحمار ضابطني من الباب. يا حمار. الحمار المربوط من الباب. ايش ماله؟ يا قص ايديه. انا قصيت ايديه. شو ليش؟ انت سوي كاندرو. انت وايد تخوف. انا ما دفعت تخرجتني. اريد احزي لك فرد حزاوه حزوره. ايه. لو عرفتها وانت بتخوف. شنو؟ انا عارف، انا أعرف. كل شيء اعرف انا. بشنو يسوون الشاي؟ بالكارخانه يسوون شاي، شاي يحشونه، خلنا بالكارخانه يصير شاي. مو بيا مكان. ها. ببيش يسوون يخدرون الشاي. على الطباخه يخدرون. مو الطباخه، هذا الشيء ببيش يحطونه ويخلونه على الطباخه. هذا بيش هو يخلونه باكيت، يعني باكيت شاي هسه الصغار إيه؟ ب 500 والكبار 1,300,000. انت ايش قد خوت؟ مو القيمة. ها. الغوري الغوري الغوري. غوري، شو غوري يسوون بيه شاي؟ لا، يحبسون بيه بصل. وين عايش انت؟ وين عايش؟ الغوري شلون يحبسون بيه بصل؟ اوكي، شوف احنا حق الصدق انا رحت دورت بسحارة بيبيتي. ايه. ولقيت بيها فهد غوري وايد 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 قديمي عتيجة، ومشيت الغوري وطلع من عنده بخار، طلع فرد ريال ايش كبره تطاب بالسقف، طلع هيك وانا خفت من عنده، هيك جالي هيك مسوي، قال شبيك لبيك انا عبدك ببين ايديك. وما خفت منه. لا بعد اول شيء خفت، إيه، شفت ايش كبراته، قال لي شبيك لبيك عبدك بين ايديك، شنو ما تريد انا اعطيك. قلت له صدق؟ قال لي قول. قلت له شنو ما اريد؟ قال لي، قلت له اريد 3 ملياردات. قال له قص بالي هيك 3 ملياردات. قلت له، قال لو عندي 3 ملياردات كان ما عشت بالغوري.